السلام عليكم متتبعيني الاوفياء، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم لميا شانيل. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ويلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. فيديو جديد واخبار جديدة. الخبر ديالي معكم اليوم على مهرجان موازين فالصحافة، صورات منصة النهضة من مدينة الرباط سلا. فكما كتشوفوا معايا المنصة خاوية من الجمهور، فهذا الشيء كيدل على ان مقاطعه الجمهور المغربي لمهرجان موازين نجحات لهاد السنة هذه، فتضامنا مع غزة. فكما كتشوفوا معايا المنصة خاوية من الجمهور ل3 ايام الماضية، يعني ما كاينش الجمهور بزاف في المهرجان. فهذا هو الخبر ديالي معكم اليوم، فما تنسونيش من اللايكات ديالكم للفيديو، التشجيعات ديالكم للقناة. اللي شاف القناة ديالي لاول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاكم في الفيديو القادم بحول الله، خليتكم على خير.